السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا اللكسس LX 570 موديل 2008. ركبنا له البادل شيفتر نفس مالت الشركة الأصلية. شوفوا ما شاء الله. تبارك الرحمن. بالإضافة إلى تركيب بلوتوث على شاشة الوكالة، مشبوك مع الآيفون، لاسلكي بدون ايوار، وصوت واضح. على عهد عهدتك بعد ما وفيتني في عهودك يشهد الله. راعي سيارة مكنسل، سيستم الهيدروليك، حاول جنبي نوت. فشلينا الرسالة اللي يطلع في شاشة العداد. ان شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك له.